سودا على بصل وبندورة. كتير منكم رح يستغربوا هيدي الأكلة، بس هي جدا طيبة. أول شي بعد ما غسلت السودا منيح حطيتها بمي على النار، فورتها، شلت الزفرة تبعها، حطيت معها الباقة العطرية، غسلتها منيح، صفيتها، حطيتها بزيت حامي على النار، رشيت لها شوية ملح وشوية فلفل، قلبتهم مع بعض شوي، بعدين ضفت بصل مفروم ناعم، قلبتهم وضعفت تحتهم، حطيت لهم بهارات، فلفل أسود، بهار أبيض، بابريكا، وضعفت تحتهم مع التقليب المستمر لحتى استووا. أهم شي تغطوها. ضفت لها بندورة مفرومة، قلبتهم مع بعض، غطيتهم، ضعفت تحتهم شوي لحتى تسبكوا مع بعض. زبطت الملح، قدمتها مع بقدونس على الوش، وبالهنا والعافية. جربوها بهيدي الطريقة. طريقة التفوير بتروح الزنخة تبعها. إذا حدا بيقول لي البندورة بتزنخ مع السودا، انتو غلطانين كتير. لما بتنشال الزفرة مزبوط ما بقى بتعطي زناخ. جربوها بهيدي الطريقة وخبروني بالتعليقات، وصحة وهنا.